طبعا خروج الجني أثناء الرقية لما تقرأ على المريض، عملية الخروج تختلف من شخص إلى آخر، منها التقيؤ، بعضهم يخرجون من الظفر، يطير الظفر يضرب حتى في السقف، أحيانا تخرج قطع حديد أعوذ بالله. قراءة القرآن الكريم والأدعية الواردة عن النبي صلى الله عليه وسلم أو ما شابه ذلك من الأدعية، لكن أهم شيء أنها ما يدخل فيها الشرك والاستعانة بالجن والشياطين وغيرهم. الآية واضحة: وننزل من القرآن ما هو شفاء. شفاء من إيش؟ من الأمراض، سواء كانت أمراض عضوية أو الأمراض النفسية والسحر والمس والعين. بفضل الله عالجنا حالات كثيرة من مرضى السرطان، حالات كثيرة، بس من ضمن الحالات امرأة فيها السرطان جاءها عن طريق السحر، فلما قرأت يصرخ: سرطان سرطان، سحر سرطان، سحر سرطان. خروج الجني أثناء الرقية لما تقرأ على المريض، عملية الخروج تختلف من شخص إلى آخر، منها التقيؤ، منها الحركة، النفضة، ينتفض يخرج من الرجل مثلا، أحيانا دم، أحيانا يخرج عن طريق البرودة، أحيانا الله يكرمك عن طريق الإسهال، أحيانا تخرج قطع حديد أعوذ بالله، وتخرج من المريض لما يروح الله يكرمك دورة المياه، تخرج من بعض الأمور اللي خاصة اللي جاءت عن طريق السحر. أنا أقرأ الرقية الشرعية القرآن والأدعية، ونستخدم الماء البارد. عندنا طال عمرك رشاش ماء بارد ثلج، اللي فيه أمراض المس دائما يحب الماء الحار، حتى يعني من كثر ما هو حار تشوف بخار الماء يعني موجود كأنه داخل سونا يعني ولا هنا. مخيفة طبعا، هو أنت تدخل معالم غيبي، فالقصص مثل ما خبرتك أنا كثيرة. يعني مرة جابوا لي امرأة يمكن حافظة من سور القرآن يمكن 5 سور من القرآن، تخيل الجن اللي فيها حافظ القرآن كامل، يقرأ معي، أنا أقرأ وهو يقرأ معي، أنا أقرأ سورة البقرة وهو يقرأ معي سورة البقرة. هذا كيف يخرج؟ هذا بالنصيحة. في بعض الجن داخل مسكين يحتاج نصيحة، يعني تحذره، يقول له: ليش أنت حافظ القرآن، ليش دخلت فيه؟ قال: والله قتلت أحد أولادي مثلا. هذه المرأة بيتغير الصوت طبعا، صوت رجل، يعني معروف أن هذا جني. يختلفون طبعا، في جني وفي جني، يعني بيتزاوجون وغير، في الذكر والأنثى. الجن هم مخلوقات خلقها الله سبحانه وتعالى، عالم مثل ما خلق الإنس، خلقوا لعبادة الله مثل ما خلقنا نحن لعبادة الله. والجن سموا الجن لاستتارهم. هو الفصام وكذا هو يعتبر مرض نفسي، لكن القرآن هو علاج جميع هذه الأمراض، سواء كان جاء من المس أو السحر أو العين. القرآن سبحان الله عظيم، اللي يعتقد فيه يشفي جميع الأمراض، لا طبعا مع العلاج الطبي. فنحن نقرأ القرآن على هؤلاء بنية الشفاء، ثم ندعوهم إلى الجمع بين العلاج القرآن والعلاج الطبي، وهذا ما يعجل الشفاء. أحيانا كثير من الجهال يقول: لا خلاص أنت علاجك في الرقية. لا، احنا نعالج بالرقية، وإذا شفي الحمد لله، وإذا ما شفي ترى يجمع ما بين العلاج الطبي والعلاج بالقرآن الكريم. الإنسان يتعرض للمس وللسحر وللعين، واضح؟ أعطيك مثال، يعني حرمة يا سترضع طفلها أمام نسوان، فجاتها عين إعجاب، يعني تخيل اللي حاضرات النساء، يمكن هذه مش متزوجة، يمكن هذه ما جاء نصيبها، فتعطيها عين حارة أعوذ بالله وحسد، فتصاب المرأة بسرطان الثدي، وهذا منتشر سرطان الثدي. المس يأتيك من شيء خارجي، مثلا صب ماء حار على بدون ذكر الله، فهذا جني من الجن وانتقموا، فهذا المس يأتي. أنا ضد التشخيص الحالة،
جاك إنسان مريض خلاص، يعني هذا ضر، سواء كان مس، سحر، عين، إيش بيستفيد هو إذا قلت سحر أو عين أو مس؟ هو يبغى الشفاء، واضح ولا لا؟ الراقي الشرعي يقرأ القرآن ولا يتمتم، عكس الساحر. الساحر يردد أسماء جن وشياطين ويتمتم في الرقية ويسأل عن الأم ويستعين بالجن وغيرهم. أحيانا السحرة يأمرون أن يذبح، أعوذ بالله، لغير الله، يذبح للشياطين. فأنت قبل ما تروح عند الراقي لازم تسأل هذا بس يقرأ القرآن وما عنده أمور أخرى، فقط يقرأ عليك القرآن ويعالجك بكلام الله والأدعية. أحيانا يقول لك الناس شو كل عين سحر حسد سرطان، يعني نسكر المستشفيات. قلت يا أخي أنا ما أقول لك كل عين سحر حسد، مرض هذا جاء من عين أو سحر أو أي سبب آخر عضوي، نقرأ على القرآن وبعدين نتجه للعلاج الطبي. احنا بيننا وبينك القرآن، القرآن يحكمنا، القرآن شفاء السرطان وغير السرطان، وإذا كذبت هذا فتكفر بالله.